السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي العربي وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا رئيس الحفل الموقر فضيلة الشيخ المفتي محمد سجاد حسين القاسمي حفظه الله ورعاه، وأستاذي الكريم فضيلة الشيخ عبد الرؤوف القاسمي حفظه الله ورعاه، وأساتذة المعهد الإسلامي العربي ومعلمي هذه الدورة التدريبية العاشرة الأحبة والطلاب الأعزة، أولا أشكر الله تبارك وتعالى على أنه قد بلغنا إلى الهدف. كنا متفكرين ومتشردين فكرة وذهنا قبل عقد هذه الدورة، فإن الدورة التاسعة عقدت في جامعة تعد من كبرى جامعات الهند، في جامعة إشاعة العلوم أكلكوا. وأين مركز المعارف من أكلكوا؟ أين الثرى من الثريا؟ هي وهذه مدرسة صغيرة ومدرسة حديثة تنقصها الكثير من التسهيلات، حتى ربما لا نجد الماء لا للغسل فحسب بل للشرب. وكما كنتم تشاهدون أننا كنا منذ أيام ماضية نشتري الماء، بل نوعين من الماء، النوع للاغتسال وللغسل، والنوع الثاني للشرب. وكذلك كانت هناك مشكلات عديدة، وما كنت وددت وأحببت في حين من الأحيان أن تعقد مؤسسة مركز المعارف مثل هذه الدورة التدريبية في هذه الأعوام الأولى من عمرها. إن صلتي بالمعهد الإسلامي العربي ورئيسه الشفوق العطوف فضيلة الشيخ شرف عالم القاسمي حفظه الله ورعاه صلة قديمة، وكنت أتمنى أن تعقد مثل هذه الدورات التدريبية لتعليم اللغة العربية في ولاية راجستان، ولكن ما كنت لأتمنى أن تعقد في مؤسسة مركز المعارف، فإن عمرها
لا يزيد عن 3 أعوام. كانت هناك مدارس قد اقترحت علي وعلى الأخ حماد الكريمي أن تعقد الدورات فيها، ولكنهم أي المسؤولين في تلك المدارس ما تيسر لهم وما تأتى لهم أن يعقدوا الهمة على عقد مثل هذه الدورات، حتى سافرت إلى بعض المدارس وعرضت عليهم الفكرة، إلا أنهم ما وجدوا في أنفسهم ما يضمن لنجاح مثل هذه الدورات. على أي حال، فقال لي الشيخ شرف عالم القاسمي حفظه الله ورعاه: عليك أن تعقد الدورة 10 في مؤسسة مركز المعارف مهما يكن من شيء. في كل حال من الأحوال عليك أن تعقد الدورة 10 في رحاب مركز المعارف، وهو لا يدري ما هي مركز المعارف فإنه لم يشاهدها. نعم، إنه شاهد بعض الفيديوهات، وفي الفيديوهات كما أنتم تعرفون نحن نركز على المبنى الخاص وعلى اللوحات المخصوصة وعلى شخصيات مخصوصة وعلى منصة مخصوصة. التركيز يكون على هذه الأمور، على هذه الأشياء. فهو قد شاهد فيديوهات فقط، فقال: عليك أن تعقد هذه الدورة التدريبية في رحاب مركز المعارف. يعني أمرني وأكد وشدد في الأمر، فقدرت وثمنت لإخلاصه ووفائه وخلوصه وحبه ووداده وتفانيه للغة العربية ولطلاب عشاق اللغة العربية، وقلت له سمعا وطاعة يا أستاذ. إن شاء الله تعالى مؤسسة مركز المعارف تنظم الدورة التدريبية 10. فكان ما كان، والحمد لله. كانت هناك طلبات أكثر من 300 من مختلف ولايات ومن مختلف مدارس الهند، والحمد لله اليوم تكاد تنتهي هذه الدورة، تكاد تنتهي. لا أقول قد انتهت، ولكن أقول تكاد تنتهي هذه الدورة. نعم، فإننا نمكث هنا إن شاء الله تعالى معا ليوم واحد، أي غدا نمكث هنا ونتعلم ونتنزه ونشارك أفراحنا وأتراحنا، آلامنا وهمومنا، ونعيش معا إن شاء الله تعالى ليوم واحد.
فإن مثل هذه الفرص لن تتكرر، إن مثل هذه الأيام لن تتكرر في الحياة. فأطلب إليكم لا تسرعوا ولا تعجلوا. إن شاء الله تعالى نمكث هنا ليوم واحد، وتكون هناك في الإفطار مأدبة أخرى من أهل القرية، فنقدرهم ونثمن مجهوداتهم وإخلاصهم إن شاء الله تعالى. أيها الطلاب، لا أقول كيف كانت هذه الدورة التدريبية العاشرة، فإن انطباعاتكم وتقاريركم وتقارير الأساتذة وانطباعات الأساتذة هي التي تجلي وتبين هذه الحقيقة، أن هذه الدورة التدريبية العاشرة كيف كانت ناجحة أم شبه ناجحة أم فاشلة. أنا لا أقول شيئا، انطباعاتكم وتقاريركم هي التي تنطق وتقول. نعم، أخص بالذكر أن الشيخ المفتي محمد سجاد حسين القاسمي حفظه الله ورعاه هو المفتاح الأساس لهذه الدورة التدريبية العاشرة. أشكره من صميم القلب ومن أعماق القلب. قد وجهت إليه الدعوة مرات ومرات، حتى أرسلت إليه رسالة وهو لا يرد على رسالتي، ولا أدري لماذا لا يرد. وفيما بعد عرفت أنه كان لماذا لا يرد على رسالتي، فتألمت وتوجعت، فإنني كنت أعرف ما أنتم لا تعرفون. قبل عقد هذه الدورة كنت أعرف أن وجود الشيخ محمد سجاد حسين القاسمي في هذه الدورة التدريبية هو الذي يضمن لنجاح هذه الدورة التدريبية. فأشكره شكرا جزيلا على أنه أمضى نحو 20 عاما، نحو 20 يوما في هذه الدورة التدريبية. قد أفاد وقد أجاد وقد نفع، والله تعالى هو الذي يقدر ويشكر لمجهودات المخلصين ولمجهودات العلماء الربانيين. ثم أستاذي الكريم فضيلة الشيخ عبد الرؤوف القاسمي حفظه الله ورعاه قد قبل دعوتنا المتواضعة لهذه الدورة التدريبية، وبقي ومكث بيننا طوال هذه الدورة التدريبية، وقد أفاد ونفع الطلبة والمعلمين جميعا. ثم هؤلاء المعلمين والأساتذة الشيخ سليمان والشيخ عمار والشيخ شاهنواز والشيخ نور محمد والشيخ أبو ذر والشيخ رميز
والشيخ عادل والشيخ عمران وكل هؤلاء الشيوخ وكل هؤلاء الأحبة كان لهم قسط موفور في إنجاح هذه الدورة التدريبية، ولن أنساهم طوال العمر. ثم أيها الطلاب الأعزة، كيف أنساكم وأنتم قد قدمتم مجهوداتكم وأنتم اجتهدتم ليلا ونهارا وعانيتم ما عانيتم وواجهتم ما واجهتم في راجستان وفي هذه الغابة كما أنتم تصفون، من مشكلات، من مصاعب ومصايب. وعلى الرغم من كل ذلك بقيتم ومكثتم هنا، استفدتم وانتفعتم بهؤلاء المعلمين ونهلتم وانتهلتم من علومهم ومن آدابهم، فشكرا جزيلا لكم أيها الطلاب الأعزاء. وأقول لا تنسونا، نحن أسرة مؤسسة مركز المعارف، ولا تنسونا إن شاء الله تعالى هذه المؤسسة، هذه المدرسة الحديثة الجديدة التي هي لا تزال تحتاج إلى كثير من المرافق، حتى من المرافق الأساسية. إن شاء الله تعالى تكون دعواتكم المقبولة المستجابة نافعة وقيمة لنا ولهذه المؤسسة. ثم أقول لكم إن شاء الله تعالى ستغادرون هذه المؤسسة وهذه الدورة التدريبية حينما يتم إعلان انتهاء الدورة إن شاء الله تعالى، إذا لم تكن تذاكركم محجوزة قبل الإعلان. نعم، فهمتم إن شاء الله تعالى. والآن مرة أخرى أشكر جميع المعلمين وخاصة صديقنا الحميم الشيخ محمد سجاد حسين القاسمي، كما قال أخي المفتي نيك محمد، سنوجه إليكم دعوات متكررة في مشوارنا وفي مسيرتنا العلمية والأدبية، وإن شاء الله تعالى تقبلون دعواتنا المتواضعة في المستقبل كذلك، وتنفعوننا بعلومكم وآدابكم إن شاء الله تعالى. ثم أيها الطلاب، هناك قد تولدت صلة قوية بينكم وبين هؤلاء المعلمين. نعم، يعني مدة قصيرة، مدة 25 يوما، مدة قصيرة، ولكن هذه المدة قد أنشأت هذه الصلة القوية التي تكون بين المعلم وبين المتعلم، بين التلميذ وبين الأستاذ. فهذه الصلة القوية قد تولدت خلال هذه
هذه الدورة التدريبية، فإن شاء الله تعالى تستفيدون من هؤلاء المعلمين، ولا تزالون طوال الحياة على اتصال بهؤلاء الأساتذة، بهؤلاء العباقرة، تستفيدون من علومهم وتستفيدون من آدابهم وتعدونهم معلمين مثل معلميكم الذين قد أمضيتم سنوات وسنوات في حضورهم. يعني أنتم أمضيتم سنوات في مدرسة وفي حضور وخدمة معلمين، أما هؤلاء المعلمون فما أمضيتم في حضورهم وفي خدمتهم إلا 25 يوما. نعم، ولكن يوم واحد قال الإمام أبو حنيفة رحمه الله تعالى: من علمني حرفا فهو أستاذ لي. وكذلك يروى عن علي رضي الله تعالى عنه هو يقول: من علمني حرف فهو أستاذي ومعلمي. فأنتم هنا أمضيتم 25 يوما، وهذه المدة كثيرة، وأنتم استفدتم الحمد لله، الحمد لله استفدتم ولو في التكلم والنطق، ولكن استفدتم من هؤلاء المعلمين وهؤلاء المعلمين. الحمد لله، الحمد لله. أنا مسرور وغاية السرور، أنا فرح غاية الفرح بإخلاص هؤلاء المعلمين وبتفانيهم وباجتهادهم لجعلكم ماهرين في اللغة العربية ولجعلكم عظماء. إنهم اجتهدوا ليلا ونهارا، إنهم قد أفنوا وقد بذلوا كل ما في وسعهم لإعطائكم ولنفعكم ولإفادتكم الإفادة العلمية. أنا أشهد على ذلك، فإنهم معلمون مخلصون، فعلينا جميعا أن نبقى على صلة تامة وعلى اتصال تام. في زمننا هذا لم يعود الاتصال شيئا صعبا، وإنما صار الاتصال بين المعلم وبين المتعلم سهلا ميسورا. حتى المعلم يعيش في أمريكا والمتعلم يعيش في الهند، المعلم يعيش في الهند والمتعلم يعيش في اليابان، ولكنهما لا يزالان على اتصال فيما بينهم. إن شاء الله تعالى نحن هكذا نفعل إن شاء الله تعالى. فلا تنسوا هذه المؤسسة، لا تنسوا المعهد الإسلامي العربي ومشرفه الشيخ شرف عالم القاسمي وأمينه العام الشيخ حماد الكريمي الندبي والشيخ أسامة الندبي. ولا تنسوا هذه المؤسسة وهؤلاء المعلمين الكرام. تقبل الله تعالى منا ومنكم صالح الأعمال. أكتفي بهذه الكلمات، والكلمة المشجعة، الكلمة الأساسية تكون إن شاء الله تعالى للشيخ سجاد، ونحن جميعا آذان إن شاء الله.